الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده
وقال وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى قالت نملة أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا فتبسم ضاحكا من قولها فتبسم ضاحكا
وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى وأن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل ربي فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين لا والله أكبر ولله الحمد
بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك صدق الله